ومنها أيضا أنها عون للإنسان على أمور دينه ودنياه. قال الله تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة. ومن ثمراتها أنها سبب لتكفير السيئات. قال الله تعالى: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. وأخبر عليه الصلاة والسلام فقال: لو أن بباب أحدكم نهر غمر يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا: لا. قال: فكذلك الصلوات الخمس. ثم قال عليه الصلاة والسلام: وإيتاء الزكاة، أي دفعها لمستحقها. والزكاة هي التعبد لله تعالى